ساب شباب، اليوم رجعنا لكم كالعادة والعوايد بفيلم جديد، إخراج لطفي العبدلي، تبارك الله عليه. باش تسمعوا برشا كلمات جدد إن شاء الله. واللي بحذاه شكون ولا قاعد بحذاه عائلته، ننصحك حط kit ولا ابعد عليهم، خاطر كلام ما يتسمعش، حسيلو ممنوع على الصغيرات. بالطبيعة كان بحذاكم صغيرات بعدوهم يهديكم، خاطر ما نتحمل حتى مسؤولية، حتى مسؤولية شيء، يهديكم. ندخل في الفيديو، ومن أنذر فقد أعذر، ولا كيفاش يقولوا فيه. تعالوا للفيديو. يا طفلة انت طيب خوك انت مثلها. هات التليفون. سكر فمك على السب، يخرج البر. جمال. اخرج ونايك والناس الكل. جمال، صلي على النبي، انا باش نخرجك، صلي على النبي، في البرد راه باش نخرج. انت اغزر معناها، ركز في الفازة، معناها ولاد صغار، معناها اغزر السينما التونسية ولا اللي هي حصيلة الانتاج التونسي، معناها تحطوا في ولاد صغار معناها في حوايج كيما هيك، ومن بعد تقولوا شبيه معناها جيل طلع فاس، تشبه كي تطلع تلبس في القصير او فساد او دخان ومسطلة وشراب ودرس. منكم انتوما، منكم انتوما، معناها قبل ما تقولوا كلمة تفكروا لي انتوما اسباب الحاجة هيك مريقلينا. احنا ما طلعناش هيك، معناها كلام زايد ودرس شنو، من جرايكم انتوما، منكم انتوما، معناها باش من بعد يجيك راجل كبير والله جيل فيست ربا ما ربا واش والديه فيك منك حاجة. كان دي تشوف انت الماضي نتاعك شعامل فيها تو مخك يقف. نواصلوا فيديو. صلي على اخرج البر، البر، اخرج على السب. انا خشينا جمال بشوي. الولاد من وقتاش امكم ذي اللقطة اخويا عسل، ذي اللقطة. كيفاش الفازة طيحها تخون فيه مع الأسعد ولا شنيا، جا قدام صغار معناها، جا عملهم، في بالكم أمكم، وقتاش أمكم تخون فيا مع الأسعد، في بالكم راهو الأسعد يرك في أمكم ولا شنيا، حبيت قدام الصغار. المشكلة معناها أقل واحدة فاهم معناها يمكن تعمل 8-10 سنين، تصور أنت يجي يحكي قدامها كيكي. نواصل الفيديو تترى على عينيكم. عينيك مع الأسعد. أوه. شومي. ها وقتاش؟ تحكي يا اخي، شبيك يا ولدي؟ وقتاش؟ اسكت. ترقد معاه هنا فرش. شو عليا اش تحكي يا خامش فرشنا مهبول؟ عليها زيتو. تحكي يا مهبول، نعم طلعني. يا عمي لطفي العبدلي، ولا حتى مش حتى في المسلسل مش هيك، حتى في الدنيا راهو أكثر من هيك. معناها كان تدخلوا للانستغرام نتاعو فيديوهات وكلام وسبان مش normal والله، حاجة بركة نظيفة يخدم فيها، كان يطلع على المسرح هكا، أما عنده ضربات غش. واصل فيديو. ارجع يا خامش ارجع ولادي، ارجع يا غادي. خامش ولادي، خرج ولادي من اللعبة، اخرج. فيك الأسعد. من ايش انت؟ قل لي. اخرج انت، الأسعد. اخرج، اخرج، اخرج. ها؟ كيلي ترى. علاش عملت؟ اش عملت لك هكا؟ ها؟ شكون؟ على شكون تحكي؟ على شكون تحكي؟ انا تحكي عليا هكا؟ ها؟ التليفون. التليفون. شكون عمر لك مخك عليه؟ التليفون. شكون عمر لك مخك عليه؟ التليفون. يا جمال، شكون عمر لك التليفون. مخك؟ علاش تحب عرفتها كي طيحها تشدها بالكمشة هي عاملة حاجة. شكون عمر لك مخك عليه؟ شكون عمر لك مخك عليه؟ واش بك تتصرف هكا؟ واش بك؟ نفس الفيديو. التليفون؟ عيد روحك، اش بيك ساعة؟ شكون؟ رايد، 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 انت من انت شتا؟ باهي الاسعد حنين. ها؟ شكون باهي الاسعد؟ الأسعد. شكون الاسعد؟ حنين ما معانا. نعرفوش، ما نعرف حد منيح. اسمه الاسعد. شو تحب التليفون؟ هاو التليفون، شوف فما الاسعد غادي، شوف. عند بيبقى بصر فت. فسخت الدنيا الكل ميساجات. يا ولدي شنو نفسخ؟ يا ولدي مخك اش فيه؟ شكون عبالك؟ الولاد اسمعوني، خليولي commentaire بالله، يقولوا لي اليوتيوب ما عاقبش على الكلام الزايد ولا خاطر خايف نهبط الفيديو يعني ناكل copyright ولا ناكل الموضوع ولا ترسيلي معناه ما نخلصش عليه الفيديو اللي باش نخدمو هذا توا هكاك، معناه على خاطركم انتوما باش نهبطو وبول عليك هذا اللي صار خلي يصير، خلي يصير، اللي شي يصير خلي يصير. نرجع نكمل. مخك شكون؟ شكون اللي عبالك مخك؟ تعرفوش الاسعد؟ شكون ما نعرفوش؟ تعرفوش لا ما نعرفوش. هيا باش نطلبوه لسعد، نطلبوا لسعد. اطلبوا انت نطلبوا تعرفوا. لسعد. انت تعرفوا. نحب نحكي ما خلينا نتعرف عليه. هاي تعرف سكر عليه. فمك، سكر فمك. انست بيه، انست بيه. سكر فمك. انست بيه. سكر فمك. انست بيه. ماك تعرفوا، اطلبوا. وين numéro هذا تعرفه؟ اما numéro؟ numéro لسعد. اما numéro؟ هذا ال numéro هذا تعرفه؟ لا، ما نعرفوش. تعرفوا ما نعرفوش، ما نعرفوش، ما نعرفوش. ثبت مليح. ما نعرفوش. ما تعرفش كيفاه. اطلبوا انت وخذ معاه rendez-vous. نطلب حد. اطلبوا. ما نطلب حد. اطلبوا خذ معاه rendez-vous. مش نطلب حد. بس عليه ما تعرفش الاسعد انت؟ لا، ما نعرفش الاسعد. ما تعرفش الاسعد. ما نعرفش الاسعد. باش قوم ولاد، هاي اخرجوا عاد باش نحكي لكم، اخرجوا باش نحكي لكم على الام كيفاش يرك فيها الاسعد. يا وليداتي جا شوفوا. باي يقول لك شبيه جيلة العفاس يا عبالة يا تصورت، معناها يمثلوا معناها في أدوار غير عادية أصلا، معناها عادي، معناها تجي قدام طفلة صغيرة تجي تحكي لها كيما كيك. والله ربي يهديك لطفي، والله كواصل الفيديو. والله تعرفش كيفاه، خلينا نحكيو مع الجيران. ايش نحكي مع الجيران؟ عاد ايش احكي لي مع الجيران؟ احكي لي مع الجيران. اسمع يا مرتي باش تحكي لكم على الاسعد كيفاش يجيها للدار يربش فيها. باش نطلب. ايش باش نطلب؟ خلينا نحكي لهم. ايش؟ تي اسكت، خلينا نطلب.